سويت أطيب وألذ كباب دجاج بالبيت، كلش سريع وكلش طيب، والدجاج كلش ترف. فرمت دجاج صدورة وهرست ثوم وقطعت بصل وحطيته بال food processor على مود ينفرم ويصير ناعم. صفيته من المي وحطيته فوق الدجاج والثوم، وبعدين جبت باقة parsley أو معدنوس وهم فرمتها بال food processor، وبعدين حطيتها فوق الخلطة مال الدجاج والبصل والثوم، وحطيت شوية بقسماط، وبديت أحط البهارات. حطيت بهار الدجاج والبابريكا والفلفل الأسود وملح، وبديت أعجنهم على مود كل المواد تتجانس سوا، واستعملت ال Ninja indoor grill. وتشكلوها بالطريقة اللي تريدوها وتحطوها على الحرارة المناسبة بالنسبة للدجاج، وتحطوها بلفة قوية.